روتين اوسخ واعفن شقه على اليوتيوب. بصوا بقى حبايب قلب، انا عايزاكم تملوا عينيكم من النتانه والعفاشه والوساخه اللي ام زاد بتصورها لكم دي. انت بتصوري ايه يا بنتي يا ام زاد يا معفنه، يا ام زازو يا قمر انت. معفنه وقمر في نفس الوقت. ايه القرف والعفشه اللي انت عايشه فيها دي واللي بتصوره لنا دي يا ام زاد؟ يخرب بيت عقلك، انت عايشه في العفانه دي. اه والله انا عايشه في العفانه دي. وهقول لكم ليه سبت الشقه توصل للمرحله الزباله دي دلوقتي، عشان احس بالراحه النفسيه واحس بالفرق والتجديد بالفرش الجديد. هقول لكم على كل حاجه دلوقتي. طيب ايه يا ام زاد اللي انت مهبباه دي؟ انت حاطه الغساله في قلب الحمام، ويا اختي حمامك من كبره قوي برضه. هقول لكم النصيبه اللي عملتها في نفسي. اول حاجه يا ولاد، عايزاكم تملوا عينيكم من منظر الشقه المقرفه الجربانه المقشفه دي. اللي تقرف الكلب. اقسم بالله انا لو عندي كلب هيقرف يقعد في المنظر اللي انتوا شايفينه ده. روتين يهد الجبال، روتين بجد يهد الجبال. هقول لك بقى هنعمل ايه، وعايزاك تملي عينك وتشوفي الفرق قبل وبعد. انا عايزاك تشوفي الشقه وهي منتنه كده، وتشوفي فرق بقى الشقه لما تنضف وتتفرش بالفرش الجديد والتغييرات والتعديلات اللي احنا هنعملها. ام الزاد ناويه تفاجئكم يا ولاد. حته الشقه الصغننه المحندقه ده اهي، هخليها بصي هخليها قطعه من الجنه كده. والله العظيم في عينيا هتكون سرايا. شويه تغييرات وشويه تعديلات بسيطه، ومش مصاريف مش مكلفه ولا حاجه، بس هتشوفي الشقه هتبقى عامله ازاي. تعالوا نصلي على النبي كده الاول ونشوف هنعمل غدا ايه النهارده. اخلص الغدا وبعدين اخش على الروتين بتاعي. طب ليه يا بنتي يا ام الزوز؟ طب ما تعملي الاكل، طب ما تروقي الاول وبعدين اعملي الاكل. لا ما ينفعش. لو انا دخلت على الروتين الاول هتحمس وهتشجع، ولو عيل قال لي عايز اكل يا ماما اقسم بالله هخبطه باي حاجه في ايدي، اي حاجه في ايدي لو ماسكه سكينه هطرشه في وشه. فاحسن حاجه ان انت تخلصي الاكل الاول. عيل جعان بقى اي حاجه يخش ياكل يا حبيبي، يغرف لنفسك وانت بقى سخنه زي ما انت، ده اهم حاجه. لكن لو عملت العكس صدقيني والله العظيم هتكسلي. لا اعملي روتينك الاول. طيب عايزاكم هنا تصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيع رسول الله. اذكروا الله الا بذكر الله اطمئن القلوب. عايزاكم ما تنسوش الصلاة الإبراهيمية يا جماعة. عايز ربنا يفك كربك ويصلح حالك ويسد دينك ويوسع رزقك. ما تنسيش أبدا الصلاة الإبراهيمية، أقسم بالله سحر في حياتك. هي كانت سبب إنها وصلتني لحاجات كتير كنت بحلم بها من زمان، وكنت بقول صعب إنها تتحقق. مفيش حاجة صعبة على ربنا أبدا أبدا. أمني بالله وثقي في الله. مفيش أي حاجة أبدا عند ربنا بتكون صعبة علينا. والله لو نفسك تعملي عمرة وطلبتيها من ربنا ان شاء الله باذن ربنا هيديها لك، حتى لو كنت فقيره وما انتش لاقيه تاكلي. شوف انا بقول لك ايه، صلي على النبي كتير، صلي الصلاه الابراهيميه. اذكري الله دايما دايما، استغفر الله دايما، امشي بما يرضي الله وربنا هيكرمك وهيرزقك وهينول لك كل اللي في بالك فيه. الله العظيم عزت الله. اطفي بس على المنعشه جدا وارجع لكم تاني. عارفاكي وحافظاكي يا اللي ما بتحطش اللايك. ما تحط اللايك يا خالة ام محمد انت وهي، بدل ما انت قاعده عماله تتفرجي على الفيديو. يا اختي انت تعبه نظرك وعماله تتفرجي على الفيديو، طب ما تتعبي ايدك وحط اللايك. ولو ان والله اللايك ما بيوجعش الايد ولا حاجه. حط اللايك يا قلب اختك انت وهي، واستهدي بالله كده عشان خاطر الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، والناس تتشجع بالفيديو النهارده. الفيديو النهارده جامد يا جماعه. هحفزك واشجعك بشويه افكار بسيطه تقومي تنضفي بيتك، تجددي بيتك، تغيري من حاجه بيتك كده هوت عشان تحسي بالبهجه والفرحه. حاجات بسيطه خالص بدون تكاليف، بس هتدخل السعاده على قلبنا ان شاء الله. والله يا جماعه راحه البال السعادة الحقيقية عمرها ما كانت في الفلوس. السعادة الحقيقية كانت في النفوس يا جماعة، في النفوس البسيطة، في النفوس الراضية. طول ما انت راضية بحياتك وراضية بعيشتك هتلاقي دايما حياتك مرتاحة، هتلاقيكي فرحانة من جوه. حتى والله العظيم لو جبتي على العيد بصي فرع نور كده، او على رمضان فرع نور كده علقتيه في المطبخ، جددتي بيه شكل مطبخك، انت هتحسي بالسعادة الحقيقية. ليه؟ لانك انت راضية باللي انت بتعمليه، انت راضية بحياتك وراضية بعيشتك. وده اللي احنا عايزين نوصل له، ان ربنا يكون راضي علينا واحنا نكون راضيين على عيشتنا. طول ما انت ربنا راضي عنك طول ما انت راضيه عن عيشتك. ده اللي احنا عايزين نوصل له. لا عايزين بقى نكوش في فلوس ولا نعمل الانسان مننا ليه احلام وعايز يجدد وعايز يغير، بس ما ننساش فضل ربنا، ما ننساش ان احنا نصلي، ما ننساش ان احنا نستغفر ربنا، ما ننساش ايماننا وديننا. اهم حاجه، لان الفلوس عمرها ما كانت اهم حاجه. ياما ناس عندها فلوس بس ما عندهاش صحة، وياما ناس عندها صحة بس ما عندهاش فلوس. ففي النهاية نقول الحمد لله. تمام كده. حط اللايك بقلب اختك، كتبي لي كلمه حلوه ربنا يصلح حالك يا رب. بصوا بقى، انا كنت شايله الغساله من هنا قلت احطها في الحمام. لو لقيت الغساله مش هتضايقني في الحمام هسيبها، لو لقيتها هتضايق الدنيا في الحمام
قلت ايه خلاص هرجعها مكانها تاني. فانا بوريكم بقى المنظر، والدنيا عندي مقلوبه، اوضه النوم مقلوبه، اوضه الاطفال مقلوبه، الصاله، كل حته عندي مفيش حته تقعدي فيها، انا قلبت الدنيا. طب ليه يا ام زاد سبت الدنيا توصل للمرحله دي؟ عشان اعرف اصور لكم فيديو يستاهل لايكات يا جماعه. انا عايزاكم وانتوا بتحطوا اللايك تقولوا ام زاد تعبت في الفيديو ده فهي تستاهل اللايك. سايبالكوا الشقة توصل بالمرحلة المعفنة دي عشان تحسي بالفرق وتحسي بالتغيير. لو انا جبتلك المكان نظيف وقلتلك يلا نعمل روتين ويلا نغير في النظام شوية، انت مش هتحسي بالفرق. لكن لما تشوفي الشقة تقرف الكلب كده زي ما انت شايفاها، وتشوفي التغيير بعد كده، وتشوفي الفرش النظيف والتجديدات، هتقولي فعلا ام زاد عندها حق انها تجدد وتغير، لان بصراحة المنظر غير المنظر خالص. فانا كده عايزاكي تتأملي من منظر الشقة دلوقتي، عشان لما تشوفيها بعد كده لما اجي افرشها. طبعا هخلص تنظيفات الاول خالص، هخلص كل التنظيفات، يعني ممكن ايه قدامي 3 4 ايام كده وافرش الشقه بقى، افرش لكم الاوض وافرش لكم بس اوضه النوم على الله انها تيجي بقى. والله يا جماعه نفس الاوضه تيجي، بس الله اعلم بقى هتيجي الاسبوع الجاي الاسبوع اللي بعده على رمضان ما اعرفش. المهم اعمل لكم روتين في بقيه الشقه، واوضه النوم خليها على مهلها بقى، منين ما يجي فاهمين. انا مش عايزه برضو ايه يعني انا كل شويه بقول له خلص لي وكده عشان افرش، بس في نفس الوقت مش عايزه اضغط عليه قوي، لان انت لو ضغطت على الصنايعي زياده عن اللازم ممكن يتلصق لك، ممكن يعمل لك اي حاجه. هو شايف ان انت مستعجله، هو عايز يخلص من زنك فيقوم عامل لك اي حاجه، فاهمه قصدي. هنا بقى حته الرخامه ديت منظرها بصراحه يسد النفس، كنت فرشه عليها فرشه كده فقرحت وبقت زي الزفت. والخلاط زي ما انتم شايفين هوريكم الخلاط بقى نضفته وخليته عامل ازاي. بص يا حبيبه قلبي، عشان ما تجهديش نفسك وتجهدي صحتك زي ما انا عملت كده. شوف انا عملت ايه النهارده. انا عملت الاكل بتاعي مع غسيل المواعين، الروتين اليومي بتاعي خالص، وخدت جزء من المطبخ كده مع تنظيف الشقه. ليه يا ام زيد ما ننضفش المطبخ مره واحده ونخلص؟ لا ده انت اللي هتخلصي، والله انت اللي هتخلصي وروحك هتطلع. انت يا حبيبه قلبي كل يوم مطلوب منك ان انت تعملي غدا وتعملي فطار وتعملي عشاء، خصوصا السرعه السوداء اللي احنا فيها في الشتاء، العيال كل شويه بيجوع. فاللي هو الاكل لو خلص حمري بطاطسايه يا ماما، اعملي لي جبنه بطماطم يا ماما، اقلي لي بيض يا ماما، اعملي لي مش عارفه ايه يا ماما، ما بيبطلوش طلبات طول النهار، ربنا يخلي يا رب. فانا اعمل ايه؟ اعمل لعيالي، اخلص لهم، اعمل الاكل بتاعي بتاع كل يوم اللي انا بعمله، واخد جزء من الشقه. والله العظيم يا جماعه الطريقه دي هتسهل عليكي الروتين، وهتخليكي ما تتعقديش، وتخليكي كده تحبي اصلا الروتين. يعني انا زي ما انتم شايفين كده مسكت مس... مش عارفه بحسب حد بينادي عشان سكت كده مره واحده. عملت الاكل بتاعي ورحت ماسكه جزء من شلت الغساله زي ما بقول لكم، كنت عايزه احطها في المطبخ بس هرجعها. عيال قالوا لي يا ماما لا ما تسيبيش الغساله في المطبخ كده، ده مضيقه ما تسيبيش الغساله في الحمام، ده مضيقه الحمام خالص. فعايزه بقى ايه ارجعها مكانها، فقلت قبل ما ارجعها مكانها امسح مكانها، وامسح السيراميك، وامسح بقى حته الرخامه ديت. وحطيت عليها الاستيكر من اللي انا جايباه، بس الاستيكر ده معفن يا جماعه. اما تيجوا تجيبوا الاستيكر خلي بالك هاتي الاستيكر اللي ظهره سيلفر، اللي ما بيتقطعش بسهوله، ظهره سيلفر ما بيتقطعش بسهوله وبيطلع معاكي بسهوله، وانت لزقتيه على اي حاجه بيطلع بسهوله. انا بقى لما لزقته على الرخامه ديت ما حبيتش ان انا اشيل اللزق كله، شلت من الطراطيف بس ولزقته، وسبت الحته اللي في النص ما شلتش منها اللزق، عشان لو حبيت اغيره بعد كده يبقى سهل معايا في الطلوع، فاهمين قصدي. طيب وانت برضو لو جبت لزق وحسيت ان هو مش كويس وعايزه تلزقيه مثلا على ضلاب مطبخ او تلزقيه على اي حاجه، حاولي انت ما تشيليش اللزق كله عشان لما تيجي تشيليه الشال معاكي بسهوله. يعني انا اتخميت صراحه في الراجل اللي قال لي دوت نظيف، وانا من خيبتي ما بصيتش فيه هناك. فعايزه بقى اجيب بكره تانية عشان عايزه اغير شكل المطبخ كده من فوق، وعايزه افرش الرخام برضو. في ناس ممكن تقولي ما تفرشيش الرخام يا ام زاد شكله كده احلى. يا جماعه ده تغيير للعين، انت 24 ساعه شايفه الشكل ده قدامك، فهتتعقدي انك تخشي المطبخ هتزهقي. التغيير يا جماعه مش لازم تكلفي، مش لازم تجيبي رخامه جديده، مش لازم تعملي مطبخ جديد. التغيير ده بأبسط حاجة، ممكن تجيبي مشمع كده ب10 جنيه تفرشيه على الرخامة قدامك يريح نفسيتك. احنا طول الوقت في رمضان بنبقى واقفين على رجلينا، بنعمل عصير ونعمل اكل فرحة رمضان يا جماعة بنحتفل بيه، بنعمل بقى محشي وبنعمل ممبار وبنعمل اكل حلو كده في رمضان. يعني شهر الاحتفال، شهر العيد، شهر الفرحة، شهر الخير والبركة، هو شهر رمضان، فعشان كده بنحتفل له. مش بيقولك بنقوم ونحضر له؟ فعلا والله بنقوم ونحضر له. لو انت في اليوم ده مالكيش نفس تعملي حاجه بس بتقومي جري عشان تعملي اكل وتطبخي احلى اكل عشان ولادك.
فانا بقى ناويه طالما انا واقفه في المطبخ بقى في الفتره دي، لازم المطبخ يكون مريح لعيني، اشوفه كده. اشوف المطبخ اللي انا واقفه فيه كده، شايفاه بصي مطبخ فيلل كده، مع ان انا مكلفاه تكاليف بسيطه خالص. هنغير شكل الرخامه كده، والحاجات اللي انا جايباها جديده نفرشها معاكم كده، نفرشها مع بعض، وان شاء الله باذن الله مطبخنا يطلع مطبخ عروسه ان شاء الله. فانا جايه اقول لك يا ست الكل النهارده، بصوا بقى، مسكت الخلاط غسلتيه يا بنتي يا مزوزه، غسلتيه بايه ونضفتيه زي الفل كده، حطيت حبه كلور على حبه صابون مواعين وبالسلكه، وهاتك يا دعك يا دعك. بصراحه خليته بيبرق الزراير بقى والخلاط من جوه ومن بره. طب ايه يا ام زيد اللي وصلوا للمرحله المعفنه دي؟ اللي عندي الخلاط يا جماعه، شفشق الخلاط نفسه بيخر كده، الظهر عايز يتغير له جلده. فهو بقى كل ما اجي اضرب حاجه يجي منزل على الخلاط، منزل على الخلاط. فانا عايزه ابقى اغير له جلده، فعشان كده بيوسخ لي الخلاط بالطريقه دي كده. بس يلا ادينا يعني، انا برضو سبته يوصل للمرحله دي عشان احسسك بالفرق برضو. اجمل ما في الروتين يا جماعه ان المكان يكون متبهدل فعلا قدامك وزي الزفت، وتيجي تروقيه بقى تحسي، انا نفسي بحس بالفرق كده لما تكون الدنيا بتبقى زباله ورواقه، بحس بالفرق والله. انا عملت الاكل بقى، كنت جايبه جناحه، عملت جناحه وعملت شويه مشي نفسك بقى جناحه بهياكل باكل بسيط كده اليومين دول، عشان خاطر يا جماعه بقى مصاريف رمضان بصي عيني اي اكل حلوه بقى عايزه تعمليها، اعمليها في رمضان عشان برضو إيه تعرفي تسدي كده امورك وتسدي على الطلبات اللي جايه اليومين الجايين دول. عملت الاكل بقى، عملت شويه جناحه فضل وعدل من عند ربنا، عملت شويه كوسه، عملت شويه رز، وعملت الاكل بتاعي. يعني انا عملت الاكل دوت قبل ما اعمل الروتين تمام كده. وزي ما انتم شايفين بقى كده بمسك المواعين بغسلها. فانا خدت جزء بس من المطبخ النهارده جنب الاكل بتاعي، بكره همسك جزء تاني. انا عندي المطبخ على فكره مش متبهدل قوي، ماشي. عندي السيراميك بتاعي مش مليان دهون قوي لان كنت عاملاه قريب. فالسيراميك هعمله وهنضف المطبخ كده من فوق برضه، امسك الالمونتال ده، امسكه ادعكه برضه بالميه والصابون كده معاكم ان شاء الله في فيديو تاني. همسك الرخام من تحت كله افضيه وادعك الرخام من جوه. واخر يوم يعني ممكن المطبخ ده مثلا اخده معايا كده على 3 ايام، والله انا ممكن اعمله في يوم واحد على فكره، ممكن في يوم واحد اعمله. بس ليه انا ما بقدرش اقف على رجلي، انا رجلي تعباني، انا واحده ما بقدرش اقف كتير. طب لا اذي نفسي وانا لسه قدامي 20 يوم على رمضان و18 يوم، مفيش حد بيجري ورايا، لا هاخد المطبخ جزء جزء ان شاء الله يا رب اخلصه في اسبوع. مفيش حد بيجري ورايا، اللي هقدر اعمله واللي هقدر ما اعملوش. اتعودي ان انتي تخلي نفسك قبل اي حاجه، نفسك قبل اي حاجه. مش معنى ان خلاص رمضان دخل عليا لا ههد في صحتي وهد في نفسي عشان اخلص بسرعه، لا يا حبيبه قلبي، صحتك اهم من اي حاجه. انت لو رقدتي مفيش حد هينفعك، لو رقدتي مفيش حد هيعمل حاجه بدالك. فانت حاولي ان انت خدي جزء جزء من الشقه، جزء جزء من المطبخ، واعمليه على كام يوم. يعني انا خدت جزء النهارده زي ما انتم شايفين، غسلت الخلاط، غسلت مكان الغساله، مسكت حته الرخام اللي فوق الغساله دي مسحتها ونضفتها. بكره بقى ان شاء الله ممكن امسك الرخام كده، امسك الرخام كله انضفه، المطبخ كده من تحت انضفه، الالمونتان، اعمل السيراميك. اخر يوم بقى طبعا هفرش وهغير المنظر وهغير الحاجات دي واحط الحاجات الجديده. فممكن المطبخ ياخد معايا كده 3 ايام ان شاء الله. فقولي برضو ايه رايكم في الافكار ديت، عجبتكم ولا لا؟ واشوفكم على خير في فيديو جديد، مع الف سلامه.